مشيت عند صاحبتي حيت غبرت عليا، قلت يمكن لا واقيلا مسكينه مريضه. منين وصلت لقيتها موقفه العرس وانا ما جايبه للدنيا اخبار، وداكشي اللي غيوقع في الاخر ما يدخلش للدماغ. نهار الخطبة ديال صاحبتي، السيدة اللي كنت دايرها اختي، انا مشيت على غفلة عندها للدار حيت يومين وهي غابره عليا وما مولفاش ليها. قلت اجي نمشي نسول عليها لا تكون مريضه ولا شي حاجة. ايوا مشيت لعندها لقيتهم كيوجدوا وهي لابسه القفطان. شافتني تلفات، قلت لها اشنو واقع؟ قالت لي لا شي ناس جاو يخطبوني. قلت لها ايوا مبروك عليك، نهار كبير هذا. فرحت ليها بزاف. قلت لها علاش ما قلتيهاش ليا؟ قالت لي جا كلشي على غفلة، راكم عارفين الكلمة المشهورة. عنقتها وقلت لها الله يكمل عليك بخير ومشيت. الصراحة بقيت غير كنشوف فيها، ما شدتنيش حتى نجلس معاها. حنا صحابات من الصغر، ما خلينا ما دوزنا مع بعضياتنا. شاركت معاها كلشي، ماكلتي، شرابي، لبسي، مكياج ديالي، فرحتي وحزني. كنعرف عليها الشاده والفاده، وحتى هي بحال هكاك. رجعت للدار قلتها لماما، حتى هي فرحات ليها بزاف حيت كانت دايرها بحال بنتها. في الليل عيطت لها قلت لها كيفاش داز داكشي، قالت لي كلشي داز هو هذاك. مشات ايام وجات ايام حتى النهار اللي غتجي عندنا ماماها للدار. حليت عليها قلت لها خالتي دخلي. قالت لي لا لا مزروبه، بغيت غير نقول لكم راه بنتي عندها العرس نهار فلان فلاني واجيو راه حنا غنتسناوكم. قالت دوك جوج كلمات وطارت مشات في حالها، خلاتني بقيت مبهوضه واقفة في بلاصتي. قلت ويلي، نهار مشيت عندها قالت لي هادو راه جاو غير يدويو. ما قولوا لي هادي راه كانت خطبه رسمية. دخلت عاودت لماما كلشي. في العشية مشيت لعند بنت خالتي قلت لها شنو وقع؟ قالت لي ما تديش عليها، راها مع le stress ديال العرس، راه كاع البنات كيوقع لهم بحال هكا. الصراحة هدناتني ودارت لي عقلي. قلت لها ويلا اختاري معايا اشنو غادي نلبس، راني ما عارفه والو، راه تشاجاني على غفلة. كريت قفطان ووجدت راسي ومشينا حضرنا معاها. دخلنا للقاعه قلبت عليها، مشيت لعندها عنقتها بيدي بجوج. السيدة كنحس بها ما حاملانيش، بحال هذيك التعنيقه عنقتها ليا عبزز، ما تسوقتنيش، بحال ما كتعرفنيش، حاضيه غير عائلة راجلها وراجلها والناس اللي ولاو جداد في حياتها. انا قلت واقيلا لا عادي، خليتها ومشيت جلست، شطحت، فرحت، ضحكت، ما خلينا ما درنا داك النهار ومشيت في حالاتي. من بعد سيمانه جالسة بحال هكا كنتسنى العظامي، قلت نوض نمشي عند ماماها، كره مسكينه توحشاتها وخلات بلاصتها عندها، نمشي نشوفها ياك ما خاصها شي حاجة، ياك ما تبغيني في شي حاجة نقضيها ليها. وصلت حدا الباب لقيت امها غاده خارجه. قلت لها خالتي فين غاده ياك ما كاين باس؟ قالت لي غادي نمشي عند بنتي نشوفها. قلت لها وشنو بالك خالتي نمشي معاك، انا توحشتها، انا مكلخه، خاصني العصا، خاصني التقراص. فعلا مشيت معاها ودخلنا لديك الدار، اش غادي نقول لكم كبيرة. انا عند الباب صونا لي التليفون، قلت لها خالتي غير دخلي نتيا، انا غنسالي المكالمة ونوصل عليك. فعلا غير ساليت المكالمة ودخلت للدار، لقيت واحد البنت تما، قلت واقيلا لا لوستها، سلمت عليا وهي تقول لي راهم داخلين للبيت. مشيت عندهم زعما نسلم على العروسة، هو اللي غادي نسمعو صدمني صدمة عمري. الحل اللي غادي نحل الباب حتى كنسمع في صاحبتي كدور في امها. قالت لها علاش جبتيها معاك، اش بغيتي عندي، واش ماما ما لقيتي ما ديري؟ ما قالت لها واش غندير بنيتي، راه تلاقيت معاها على غفلة ولصقت فيا، واش نجري عليها؟ الهضرة اللي سمعت ما قديتش نصبر، حليت الباب ودخلت. قلت لها بغيت نعرف انا اشنو درت ليك، علاش كتعاملي معايا بحال هكا، علاش تبدلتي معايا؟ قالت لي شوفي داك التبرهيش وداكشي اللي دوزت انا وياك صافي مشى، دابا انا تزوجت ودرت داري وعندي راجلي، الله يسهل عليك اختي، ما بقات صحبه بيناتنا، انت باقا ديال راسك، ولكن انا درت زماني وخصني نحسب اي خطوة غنخطي فيها رجلي، وداك التخربيق اللي كنت عايشه انا وياك خليته لك ما بقاش مسلكني. انا قلت لها واخا اختي ما قلتي عيب، شكرا لك بزاف على هذا الكلام اللي قلتي، نسيتي الخير. حتى دابا ما قلتي حتى كلمة ديال العيب، الله يسهل عليك. خرجت مطالع بيا غير الله، تابعني امها قالت لي شوف بنتي ما تقلقيش، بنتي دارت دارها وبغات تيقار. جات تعميها كحلتها وزادت الملح على الجرح. خرجت من تما ودموعي نازلين وقلبي شعله فيه العافية، ما رضاتش بيا حيت عائلة راجلها لاباس عليهم، وفي ديك اللحظة حسيت بالحقره. مع الخرجه كنتلاقى مع واحد عند الباب، هزيت فيه عينيا لقيته زوين وطويل، مسحت دموعي وحضرت راسي ومشيت شديت الطريق للدار. ما عرفتش كيفاش وصلت، غير وصلت طلعت لبيتي وشبعت بكا. منين تفشيت هزيت التليفون باش نبلوكيها، لقيتها مبلوكياني ومسحت اي حاجة كتعلق بها، بغيت ننساها والله ما تصرت ليا داكشي اللي دارت ليا، الله يخلصها. داز شهر تقريبا حاولت نرجع لحياتي الطبيعية. واحد النهار جالسة مع ليا ما بيا حتى كتصوني عليا واحد النمرة، قال لي السلام بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع معقول. انا داك النهار كان طالع ليا الدم من الخدمة، حدي جاوبته قلت ليه اللي بغى المعقول ما تيهضرش في التليفون تيجي للدار، وقطعت عليه التليفون وبلوكيته. ما سولتو لا شكون هو، لا منين جاب نمرتي، لا اشنو بغى، حتى شي حاجة. حطيت التليفون ومشيت نط قضيت حاجة لراسي، حتى الغد ليه كنسمع الدقان في الباب. مشيت نحل لقيتو داك الدري اللي تلاقيت معاه عند الباب فاش كنت خارجه من عند دار صاحبتي وانا كنبكي، ومعاه واحد الراجل كبير شوية. قال لي ا بنتي كاين باك؟ قلت لهم اه. مشيت عيطت لهم عليه، هو دخلهم وحط لهم اتاي. انا ضرني راسي، بغيت نعرف داك الدري اش جا باغي. حتى كنسمع في داك الراجل الكبير كيقول لبابا: شوف الحاج، هذا ولدي وجينا نخطبوا بنتكم على سنة الله ورسوله، الا قبلتوا علينا. قال لي بابا: راه كنا شفناكم في عرس فلانه. وهو يقول لي داك السيد: اه، راه هذاك اللي تزوج راه ولدي الكبير وخدا صاحبه بنتكم، وهذا راه خوه، والله يجازيكم بخير الا ما ردوا علينا في اقرب وقت. خرجوا مشاو في حالاتهم، وانا مشيت نجري نشوف راسي في المرايه. اويلي كيفاش حليت عليهم! شعري كان واقف، كل زغبه صدقنت. اما البيجامه اللي لابسه كل طرف من عالم اخر، والسروال متيسع، صنداله مفارده، ويلي حي كمارتي ما عرفتش. ويلي لو صاحبتي، لا ما يمكنش، واش هادي كاع صدفه؟ جات عندي ماما قالت لي: شنو قلتي؟ قلت لها: فاش؟ قالت لي: واش غتسطي؟ داكشي اللي سمعتيه بودنيك. قلت لها: لا لا، ما بغيتش، انا ما عندي ما ندير بهذيك العائلة وما عندي ما ندير بصاحبتي، ما بغيتش نبقى نشوفها ونزيد نتلاوس انا وياها. ماما قالت لي: ديري داكشي اللي غادي يسلكك. مشات وخلاتني كنفكر، حتى وصلني message مكتوب فيه: دابا اش درنا؟ واش غنتلاقاو ولا لا؟ قلت ليه: شكون انت؟ قال لي: انا هو السيد اللي بلوكيتيني وجيت عندكم اليوم للدار انا وبابا. قلت لي: واش لوس فلانه؟ قال لي: هو هذاك. قال لي: وشنو قلتي؟ قلت لي: فاش؟ قال لي: في داكشي اللي جينا هضرنا فيه مع باك اليوم. قلت ليه: ما تنعرفكش مزيان. قال لي: نتلاقاو غدا ونهضروا. انا قلت ليه: لا. قال لي: علاش؟ ولا بغيتي جيبي معاك اي واحد، ماماك، خوتك، اللي بغيتي. قال لي عادي. المهم بقى كيقنع فيا ووافقت. الغد اللي مشيت تلاقيت معاه وكنت بوحدي. قال لي: من نهار شفتك كنتي خارجه من الدار تبعتك وعرفتك فين كتسكني، سولت عليك وعرفت نهارك كيفاش كدوزيه. منين جربت نهضر معاك ما عطيتينيش وقت، وقررت انني نجيب الوالد ونجي عندكم. قال لي: انا ما عايش في المغرب، انا عايش على برا، وهادشي من شحال هادي، خدمتي، داري، كلشي تما. بصراحة عجبتني هضرته، كان انسان صريح وارتحيت ليه. رجعت للدار وفكرت مزيان وصليت صلاة الاستخارة وقلت لي بغى لي الله مرحبا بها. الغد لي قلت لماما: شوفي، قولي لبابا انا موافقه. من بعد 4 ايام جاو عائلته كاملة يخطبوا فيا. صاحبتي وراجلها ما جاتش معاهم حيت كانوا مسافرين. داز كلشي بخير وعلى خير. واحد النهاريات كنت خارجه انا وياه نشريو شي حوايج، وهو يعيط لي خوه، قال لي: فينك؟ اش بان لك نتغداو مجموعين؟ قال لي: واخا، ونيت ديال الفرصة باش تعرفوا على المدام ونعرفها عليكم. مشينا لواحد القهوة وجلسنا كنتسناو فيهم. شوية ويتم جاي هو وصاحبتي. هي غير شافتني تصدمات، كون جبرت الارض كون تشقات وتخشات فيها. سلمت وجلست. سلم عليا لوسي وقال لي: انت يا سعيدة الحظ اللي خليتي خويا يدير عقله. انا حشمت وابتسمت وحدرت عينيا. صاحبتي غير كتشوف ما فاهمه والو، ما عرفت الدقة منين جاتها. تغدينا وسالينا وبغينا نمشيو، وخوه مشى يجيب الطوموبيل وخطيبي ناضي يخلص، وبقيت انا وصاحبتي الراس في الراس. قالت لي: واش من نيتك؟ اشنو كديري مع لوسي؟ ما بغيتيش تبعدي مني؟ ما بغيتيش تقيلي؟